السلام عليكم. ادري بيك ضايج على مود هاي القرار مال منع الخمر، بس شو تسوي؟ حكومة ساقطه، ساقطين، لو ما ساقطين ما يمنعون هاي الخمر. هسه انا اشرب وضروني الي، ضروا الفقير من اول خمر. حكومة ساقطه، ساقطين، حكومة سبتتنك من هون الخمر. يا الله جايين على الفقرة وعارفين دول الحرامية. والله يا الله حكومة عمي، خلينا نطلع مظاهرات ثانية عليهم، سقطهم والله يسقطون. والله لا تضوج لا تضوج اخوي، لا تضوج. حكومة سبتتنك والله، نعل ابو هيك حكومة، والله حكومة فاشلة جاية بس على الفقير. مو بالله استاذ؟ شنو هاي؟ طبعا الحكومة احسن حكومة والله، احسن قرار اتخذته وهذا مال منع الخمر. عمي شنو شرب؟ شرب شنو؟ انا ما اشرب عمي، احسن حكومة والله هاي. لا سيدي، لا سيدي، لا لا سيدي، والله مو قصدي على الحكومة، والله انا صح قصيتها بس والله يعني مو قصدي. لا سيدي لا.